هلا إذا أنت ما عجبتيني بصير gay؟ أول شي مالك علاقة أنا شو بكون، هيدي أول شغلة. تاني شغلة، أنا مساق بإنه بحب البنات. في حب كل البنات وما حبك إلك ستيا. ما كنت عارفك إنك من نوع البنات اللي إذا ما عجبتي شاب تقول عنه gay. أنت مجنون؟ لا أكيد مجنون. أنت مفكر إنه أنا بدي أنطر حتى تنعجب فيي أنت؟ إيه، ليش شو بني أنا؟ لأني فقير و mécanicien وماني متعلم؟ أنا قايل لك إياه من زمان ستيا، هيدا أنا، ومن قبل ما تعزميني على عيد ميلادك. أنا عزمتك كصديقة. إيه، وأنا رحت كصديق كمان. أنا احترمتك ورحت على عيد ميلادك، بس أنت ما احترمتيني. زتيتي الهدية هيك، تركتيني مع عالم ما بعرفهم. أنا فليت لأنك ما احترمتي وجودي، وأنا اللي احترمتك مش أنت. فما تيجي وتعاتبيني هون، أنا اللي بدي أعاتبك مش أنت اللي تعاتبيني. عندي سيارة بين إيدي لازم خلصها بعد ساعتين.